مرحبا. حشاك، لا لا. حشاك. لا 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 لا، نعم حبيبي، واش خصك؟ اعطيني قهوة وراسك. قهوه؟ آه نعم. قهوة كحلة وفحله bien dosée كيما يحب الخاطر. ربي يطول في عمرك. قهوة كحلة. عند راسي يعيط، انا تقول خدم بالراح. با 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 با. قهوة كحلة الحبيبي. إيه. تفضل يا العزيز. يزيد فضلك والكثير ليك. بارك فيك، وهذه غير الحباب. نواسي لك دمعه تاع مزهر هلا. هاي الهضرة والراهي. صحتك يا العزيز. الله يخليك، ربي ولا يكون. كاش ما خصك عيط. الله يحفظك. ارواح ارواح. نعم. دقيقة وراسك، ريح ريح. نعم. ندي لك 5 دقائق من ما وقتك كان برك. حتى مشكل، راني هنا الا حبيت نص نهار. اي والله أكيد. ربي يطول في عمرك. ايه. حبيت نسقسيك. نعم نعم، تفضل يا الحاج. بونوة. ايه. واش تقول فيه؟ بونوة. اه. إيه، بونوة على بالك معروف، حنا عندنا هنا في الحومه، بصح واش نقول لك يا حبيبي، على بالك الهضرة لو كان نهضر لك كاش هضره، بالك راني نشوف فيه باللي ماشي لاباس، وبالك معاك يولي لاباس. لا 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 لا، غير هضر هضر في نيتك وهضر كيما تحب. انا نقول لك صح، يا اخي يقول لك الناس معادن. اه. انا بالنسبة لي بونوة ما يعجبنيش، ماشي تخربيش ها؟ لا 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 لا، وليش حاشا خربش؟ لله حاشا لله. حب يقول كي قلت لي الناس معادن. إيه. هذا بونوة نتاعك شايفو زانك؟ ماشي زنك. بلون. زنك لاباس، لا لا، خز حاشاك. تعرف هنا في الحومه ما كان حتى واحد يحمله بونوة، كي الحنش يتلوى. لا لا والله غير حنش ونص. اه. تما كي جبتها الحديث برك. انا سلفتو دراهم راني في عام ونص. نقول لك وين يردهم لك يوم القيامة. نعرف بونو، انا كبطني، انا كبطني. يرحم بابا. والله غير كبطني كبط المعلم تاعي باباه باباه وسرقة. ياك انا كتبنا عليه شعر هنا، ولينا نقولوا بونوا كي توكلوا يتقوى وكي تنحيلو يتنوى. واعر يا محينك. وانا نكملها لك، اذا جاء ياكلك هو. كيفاه؟ هاي الهضرة والراحة. هذاك ما يمضغكش، يسرط. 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 على اسمح لي يا الحاج نسقسيك، سامحني يعني. اسمح، ماشي يعني. اسمح، اسمح. وانت كيفاش سلفت له دراهم ولا كيف؟ ايه، دوك النهار الاول كي جاني بواحد الطريقة اسمع، عرفته بواحد حبيبي. ايه. هاك شايف. نعم. وقال لي روح وكونك هاني. انا غمضت عيني وعطيت له نصيب اللي كتب ربي. فهمنا على وقت، جاء وقت وراح وقت وجاء وقت وما كان والو. انا كعرف واش يحيرني في هذا بونو هذا. هذا بونو على بالك راني حاير كيفاش راح يسلك راسه مع ربي يوم القيامة. هذوك شراو يدير بونو؟ راهو في النار ويروح، راهو يروح في جهنم ويروح، mais مريض على بالك، مريض يا اخي بونو يا اخي. ياك normalement الناس اللي تسلف تقعد تسلف. انت انا بالنسبة ليا راك ت représenter الذهب، وماذا بيا الله يكثر الناس بحالك هكذا. mais دوك يقصدني واحد انا. آه. هاني غير يهضر لي على دراهم يجي في بالي بونوة. إيه، داروا لنا problème على بالك، دوك انا ما نقدرش نسلف على بالك، ما نقدرش نسلف، داروا لنا problème. كما هذو اللي راهم يسرقوا ما يخليوناش نسلفوا، نوليو احنا كل ما واحد يحتاجنا يتفكر بونوة يروح كلش، وكاين ناس والله راهي محتاجه على بالك، كاين ناس محتاجه. انت راك حابب تسلف؟ ماذا بيا، ماذا بيا نسلف، علاش لا لا، وانا لا علاش ولا ما سلفتش، لا راني نسمح في هذه الدنيا، واش راح نداوي يرحم بابك. لا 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 لا. الله سيدي قال لك من قناعة شبعه. الناس زمان خلاوها. حسرة يا حسرة. قال لك كي تغيب كي يقوى الكذب. تغلى سمت الديب. يا حسرة هذاك. وكي تغيب النية. ايه. يسمط الحبيب. سبحان الله العظيم. ها الهضرة والراحة. الهضرة كيفاش؟ هذه يا حبيبي غير الحباب. هذا يقولوا له الهيل. هذه كسرها وديرها في قهوة تطلق لك واحد البنه حتى التم. لا باس لا باس. بارك فيك. هي الهيل. الهيل لا. كيف سماك الله؟ بدر الدين. الله يبارك بدر الدين. بارك فيك. بارك فيك. وانت واسمك خويا؟ انا يقولوا لي بوعلام القهواجي. على بالك راني نمشي presque 43 كيلومتر في النهار، نخدم من 6 تاع الصباح ل 8. المعلم تاعي قال لك ما كان لا ندير زوج، قال لي انت كملها، راك عارف مع الحشيه والله راه تحكي الحنش نرقد يا محينك. في وجهك بان باللي مولا خير انت. الله يبارك فيك الله يسلمك. راك محتاج شوية. راني محتاج شوية لحم هذه الايامات، انا غير نتاع في الميزان. والله ما نعرف، واقيلا راني مريض مرض السكر. شت بونو؟ ايه. كي تولي الناس كاع كيما هو ما ينحوليش الثقة. والله. هاني نقول لك، قادر دوك تجي معايا للدار نسلف لك. لا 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 لا، في الحقيقة الحق هو يقول لك مول التاج ويحتاج. هي. انا في الساعة الحمد لله، يعني راني لاباس. لا لا، كي قلت لي باش نوريك باللي مازال الخير. ما لا، نقول لك حاجه، اليوم نديك لدارو خاش نعرفوا وين يسكن ونفقعوا l'abcès دوك انا وياك، نوقف معاك، لازم يرد لك دراهمك هذا. هيا هي. والله يا سيدي. ربي يحفظك. كمل قهوتك ولا ديها معاك، تحب تشرب en bilan؟ هيا. يلا. تبدا. يلا، الله يبارك فيك يا اخو، ناس ملاح. الله أنت على يخليك. بالك. ربي يحفظك. تفضل.